صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله تكونوا عيدتوا. صحة عيدكم، كل عام انتم بخير وربي يستر بلادنا. كما راكم تتفرجوا في احسن واجمل فتاة في الكون. صباح الخير حبوباتي، صحة عيدكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا فوتوا العيد تاعكم بخير، فوتوه مليح، ان شاء الله تكونوا تسامحتوا وغفرتوا على الناس كامل. انا الحمد لله العيد هذا فات يهبل يهبل. سمحوا لي فيديو طولت عليكم بزاف، 10 ايام ما حطيت لكمش، ومن فيديو تاع العيد وطولت ما حطيته لكم، الله غالب ما تلومونيش. كما كملنا على بالكم مع رمضان والتسياق والقاط وحالتنا حاله، ريحت شوية هكا مع روحي، استغليت هذو الايامات، رحت عند خوالي، رحت عند خالتي، المهم كما يقولوها ما خليت حتى واحد قلبه للشط وكل. رحت مع العطلة على بالكم وجاو خالاتي، حبيت شغل الوقت هذا هكا ن profiter ونبقى معاهم مع اللمة هذه، ماشي دايما تجي زوج مرات في العام، هذا ما كان. وكما على بالكم بيا انا من عشاق اللمات والدنيا. المهم اول حاجة نضنا الصباح فطرنا، هذه في النهار الاول تاع العيد، لهنا وصل لهم على بالي واش راه يدير، قالت يعطيني التليفون نصور لهم، قلت لها هاكي ودبري راسك. شفتو هذه la crème تاع Avène اللي حطيت في يدها اللي هضرت لكم عليها من قبل، وكاين بزاف بنات قالوا لي هي هايلة تهبل، هي ننصحكم بها باه تجربوها. لهنا راهي ترطب، شوفوني احتاجت فيديو باه تولهت السراقه، شريت les produits تاعها وما زلت تخدم ب les produits تاعي. حنا كنا في ليلة العيد وجدنا كل شيء، وجدت الصينية، فرزت، سيقت، المهم رضيت الدنيا تهبل. الصباح حكمنا بلايصنا، صلينا في روحنا، هذا ما كان. شغل les cils هادو اللي يجيو شعره بشعره، المهم شعره بشعره، المهم يجيو هكا ركاك. اعتمدوهم ولا غير عجبوني، جربتهم هكا يبانو naturel، ما تبينش خاص باللي حاطه، وتقدري ديريهم كل يوم. لهنا وجدت قندورتي اللي كنت شاركتها معكم، سامحوني نسيت شوية كيفاه ندير المونتاج. شاركت معكم قندوره هذه، شوفوا جاتني الله يبارك جات تهبل. لبست ورحت direct للصالون. شوفوا حنايا عندنا خالتي اللي صغيرة ما يفوتش العيد بلا ما دير نبايل، ولفتنا على بالكم تشري نبايل وتمدلنا، تشري بزايد وتقسم لنا نبايل، ولينا في كل دار اللي تروحوا عنده تلقاو عنده نبايل. même العرايس تاعنا كي جاو عندنا ولا الصالون تاعهم في العيد دايما معمر بالنبايل، même هكا كي يجيو عندكم دراري صغار منا يلقاو به يلعبوا وهكا وتمدوا لهم يدو في يديهم من بوله ولا زوج. رحت للكوزينه لقيت ماما déjà دارت الشخشوخه ووصال دارت السلطة، وانا زدت قليت لهم شوية فلفل، وهذا هو الغداء تاعنا تاع نهار اليوم. الاغلبية اللي هنا في ميلا يديروا الشخشوخه في العيد. ما نكذبش عليكم توحشت نتغدى والله، كي قعدت نتغدى حتى شغل مكذبه. مور ما كملنا غسلنا الماعن وخلينا الدنيا تشعل، ورحنا نغافروا على خوالي، بدينا بهم هما الاولين، نروحوا نتلموا طول في الدار الكبيرة ومن بعد نفوتوا عند العرايس تاعنا. صحة عيد جدك، كل عام وانت بخير. لقينا خالتي تحكي بلاكا مع خالتي اللي بعيدة، قالت لها c'est bon جاوني الضياف راح نبيعكم. ومن بعد طلعت عند مرت خالي الفوق، نفوتوا عليهم بالوحدة، واللي نفوتوا عندها ما كاينش هكا منها تدخل تجيب لها ما تاكلي، لازم هي تاكلي تدي معاك الكاطو، واللي ما تاكليش عندها دير لك حاله. لقينا روحنا انا وهي لابسين matchy matchy، قالت لي راهي نشطحوا مع بعضنا. المهم تهبلنا حتى شبعنا. لهنا كانت تغني لي وانا مشيت في الجو صاي. درنا قهوة ورحنا ريحنا مع بعضنا، شربنا قصرنا شوية، ومن بعد شافت يا اختي سوسن، شافت لي فلان، قالت لي تعرفي عند بنتي، قلت لها صبري شوية نشيخو بعد نطلع عندك يا اخي ماشي هاربه. المهم بالسيف تحسب لي في الدقائق وقتها نطلع عندها. انا كنت تغديت وغاطني بزاف، شتي صندوق الكاطو وما نشتي حتى واحد هكا تبان لها شغل، دخلت عندها وما كليت والو، mais الله غالب تغديت ومشيت. واش رايحين نديرو؟ لا مليحة تصور. صحة عيدك، كل عام وانتي بخير، تعيدي وتزيدي ان شاء الله، ان شاء الله العام الجاي نشوفوك في دار راجلك ان شاء الله. هاني طلعت جات تجري حلت الباب، كانت تستنى فيا بفارغ الصبر. ماما كملنا زدت هبطتها، هبطنا تحت الدار الكبيرة. شوفوا لهنا تلموا الاحفاد كامل راهم يلعبوا بالنبايل. les abonnés تاعي شوفوا شحال نقول لكم، راكم تتفرجوا في احسن واجمل فتاة في الكون. تهلاو فيها، وشوية دعم وشوية partage، وخذوا راي، راهي ادمان. السلام عليكم وصحة عيدكم. قولي حاجة les abonnés تاعي. صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. نتمنى ديما تكونوا متابعين تاعنا اوفياء، ونهاركم دايما ايامكم عفوا ديما عيد. وسن قولي حاجة les abonnés تاعي. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله تكونوا عيدتوا بالصحة والهنا. حبيت نقول لكم تابعوا مريم، راهي تحط لكم حوايج بزاف رايعين، وديروا لها j'aime ورياجيو لها، والله ما تندم لكم كي تتبعوها. وهذا ما كان. قولي حاجة les abonnés تاعي. صحة عيدكم، bye bye. هنا جا وقت العيديه، بصح ما حبوش يفهموا باللي حنايا ما كبرناش عليها، هما هي اللي تكبر. المهم تفرجوا معنا. واحد واحد الله، ستة ولات، زد لها خمسة تولي 11 تاع من راس. وش بيك؟ هادي فانتيا ناس كيكدا، صحة عيدكم. وزد لها 20 لفانتيا غدا تولي كارونتيا، سوقها راس وناس الحرارة. المهم خليل هنا وتمهبل حتى شبع، وحنايا متنا بالضحك، درنا اجواء. قولي حاجة les abonnés تاعي. صحة عيدكم. واللي هنا جاتكم الجدة تاعي باه تهضر معكم. صحة عيدكم، كل عام نتوما بخير، وربي يستر بلادنا وولادنا، وربي يستر شبابنا. المهم دعت لكم ما حتى شبعت، ربي يتقبل منها ان شاء الله، قولوا كامل امين. لهنا طولت شوية على هذيك قصة لكم المقطع، sinon كل الفيديو تاع اليوم ما راحش يخلص. ومسكينه دعت لكم من قلبها وقالت لي راني في كل صلاة ندعي لهم. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، وكامل الأمة الإسلامية إن شاء الله تعيد بالصحة والهنا يا ربي. كانت هذه الاجواء تاع العيد في بيت الجدة تاعي. الله يبارك، ان شاء الله دايما تكون هكا، ودايما تكون اللمة، ودايما نكونوا قراب لبعضانا. لهنا خالتي تجري كل ما يدخل واحد، اروح ما تقهويتش، اروح منا. لهنا كانت طاحت لي la charge، حطيت التليفون يشارجي، رحنا عند مرت خالي الكبير، هي تسكن في الجهة اللي من هي، رحنا تاني غافرنا لها. وفي الليل زدنا رحنا عند رانيا بنت خالتي، عند خالتي ماشي عند رانيا، انا والفت نقول رحت عند رانيا. وروحنا لهنا كنا كملنا النهار الاول تاع العيد. النهار الثاني نضنا الصباح vérifié لي بابا الطوموبيل وطلعنا لقسنطينه عند خالتي. اني قلت لكم العيد هذا ما خليت حتى واحد قلبه للشط، رحت عندهم بكل بالقريب بالبعيد. كي رحنا عندها ولا غير شبعت بينا فرحه، وكما راكم تشوفوا دارها بيا الجو، ما قدرتش نلبس اللبسه تاعي كامل تاع العيد. اني زدت la veste هادي من فوق. المهم جا ال outfit باهي عجبني. واو، صحة عيدك، كل عام وانتم بخير. وزيدنا تلمينا تاني على الطابله و les gâteaux. المهم قلت لكم شفتوا الريجيم تاعي اللي كنت دايرته في رمضان، صاي راح في العيد هذا في يومين برك. الحلاوة اللي كليتها ربي يعلم بها. المرة هذه كي جيت مع الصباح ولا غير قدرت ناكل normal. شفتوا هذا الصحن تاع الكاطو، كي عندنا جايين في الطريق لقينا زوج بنات، الله يبارك، يهبلوا. شفناهم في الطريق وكان transport ما كانش هكا. كي شفتوهم قلت ماما لا كان نوصلوهم. انا ماما في على بالكم تقول لي حتى نشوف في وجه العبد باه نشوف est-ce que نقدروا نهزوه معنا ولا ما نقدروش. كي شافت في وجههم قالت يبانوا خاطيهم نوصلوهم في طريقنا. كي حبسنا كانت طريقهم بعد منين رايحين حنايا، ايا طلعوا معنا. قالت لي ولا غير تفوتوا عندنا للدار، كانت تقهوى ولا كش ما حاجة. حتى الكاطو هذاك ما قدرناش ندخلوا parce que راح علينا الحال، متنا الكاطو هذاك يعطيها الصحة. وهذا ما كان، هذا هو العيد تاعنا كيف فوتناه. ما حبيت نصور لكم كلش، حبيت نفوت الوقت هذاك مع دارنا ومع اللمات. بصح دركا خلاص راني رايحة نتهلا فيكم les vidéos ان شاء الله. جايين فيديوهات بزاف هايلين على بالي رايحين يعجبوكم. ما تنساوش ديروا les j'aime commentaire، اللي ما راهيش مشتركة معنا تشترك وتفعل زر الجرس باش يوصلها كل جديد. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله، تبقاو على خير.